You're the light, you're the night, you're the color of my blood. You're the cure, you're the pain, you're the only thing I want. أهلا وسهلا، شخباركم؟ شلونكم؟ كل عام وانتم بخير مقدما لعيد الفطر إن شاء الله. غبت عنكم تقريبا شهر وشهر ونص، طبعا انشغلت بأشياء ثانية، بس هالمرة رجعت لكم شيء جميل وفيديو جميل، وزي ما عودتكم كل سنة يكون في ثيم للعيد مجاني. ثيم السنة الماضية كان style cute والناس اللي تحب أشكال الورد، هذا هو. I dive into frozen waves where the past comes. أما هالسنة اخترت يكون الثيم شوي رسمي وشوي في gold ويكون فخم كمان، فحاولت أرضي جميع الأذواق. فإذا أنتي حابة تشوفي الفيديو اللي قبل أو السنة الماضية وتطبعي المطبوعات مجانية، كل الثيم يعني، فراح أحط رابط الفيديو تحت. وإذا أنتي حابة تشوفي ثيم هالسنة شوفي الفيديو للأخير عشان راح أقول لكم كيف راح تحصلوا على هذه المطبوعات مجانا. What do you mean? What do you mean? No. What do you mean? Oh, when you nod your head yes, but you wanna say no. What do you mean? Hey, when you don't want me to move, but you tell me to go. What do you mean? Oh, what do you mean? Since you're running out of time, what do you mean? Oh, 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 what do you mean? Better make up your mind, what do you mean? You're so indecisive, what I'm saying. Trying to catch the beat, make up your heart. Don't know if you're happy or complaining. Don't want for us to end, where do I start? First you want to go to the left, then you want to turn right. Want to argue all day, make love all night. First you're up, then you're down, then you're between. Oh, I really want to know. في اللي هو box التوزيعات، هذا التصميم راح نقصه سوا. Selfish pain, it was worth it all the time. Hold still right before we crash, because we both know how this ends. A clock ticks till it breaks your glass and I drown. نتأكد إنه قصينا كويس عشان المقاسات تكون مضبوطة، وهذا هو الشكل. راح استخدم مسطرة عشان تساعدني إنه ما تكون العكفة أو العكفة عطفة، ما أدري. المهم شوفوا الشكل وراح تعرفون أنا إيش أقصد. الخط بالأبيض اللي هنا، بعدها راح أسوي كذا بس عشان يكون مرن معاي. راح أسوي كل الجهات اللي هي برا. الصمغ ما يكون من جوا، يكون من برا. تقدر تستخدموا أي صمغ، بس هذا أسهل شيء. تأكدوا إنكم تستخدموه مرة كويس عشان يضبط الشكل اللي عندنا. بعدها راح أسوي كذا. اختاري أي نوع شوكليت اللي هي تجي من ملونات صغيرة مرة حلوة، بنفس الوقت تكون الهدية مميزة، مو زي الأشياء التقليدية. أنا اخترت هنا الشوكليت هذا. سعة ال box من جوا، حلوة، تكفي أشياء كثيرة. شوفوا شكلها من جوا، بعدين راح نسكرها. حبيت أسوي منها لونين اللي هو اللون السماوي واللون الوردي. بنفس الوقت حاولت إنه يكون حجمها صغير عشان لو حابة تسوين كميات كبيرة، بنفس الوقت يعني تستخدمين شوكولات اللي هي ملونة، ما راح تكلف عليك لو حابة تسوين توزيعات كثيرة، وشكلها يعني مميز. Wanna know what do you mean? Oh, when you nod your head yes, but you wanna say no. What do you mean? Hey, when you don't want me to move, but you tell me to go. What do you mean? Oh, what do you mean? Says you're running out of time. What do you mean? Oh, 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 what do you mean? Better make up your mind. What do you mean? Me, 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 me. Says you're running out of time. What do you mean? Me, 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 me. Better make up your mind. What do you mean? Oh, when you nod your head yes, but you wanna say